Les bonita. الحلة والله شلون كبي بينا فيهم. شبيه شبيه. لا ما لا لا عبد الله عليك ذاك. شكون؟ كان على امك ولا ابوك؟ لا ابوك. على شكون؟ صار عليك، صار عليك انت كي قلت لها. شد غير بالحجر، شد غير بالحجر. وثقته علاش؟ خاطر قالوا عندك مقصر. جبت الدعوة اللي ربيت قالك نقول ربيت. هذا الكل خاطر قلت له عمار عندك مقصر. عطيني مقص يا عمار. يدخل حاجة قد الوقت. ما يحبش كلمة قداش الوقت، على كلمة حاجة ما برشا ما يحبوهاش. هاي جبلهم، هاي جاي نكملوا لكم. خذوا ال live ها. قابلوا اسلام، انت في منوبة توا non؟ قداش ليكم ببعضكم برشا. علاش حاجة مش عارف؟ عندك شي بيت برشا. عادي، شكون طلعهم لي زعما؟ كملت ال live الجديد؟ شبيك على ال live انت؟ اسمع ال live. ايش شوف شي بيت صاحبك، ايش؟ ها؟ ايش شوف شي بيت صاحبك، شي بيت صاحبك سمعت. تراه وينهم تراه؟ والله يعيطوا يا بابا يا ايش خلينا نحيهم؟ ليه؟ ليه ليه ليه؟ خليهم، محليهم محليهم. ما عليكم مغاربة. شيب وقار شعره بشعره يا ولد. هي ذيك علاش؟ حلو حلو. عايرتني بشيبي وهو وقار. اسمعني، حلو كعب وانت تشوف شيء. مش بالذبي. ما عليكم والله، merci beaucoup. ميرسي. محلي صاحبك ماهوش صاحبي يعيشك. برشا ناس تكرهك و déjà شنو؟ انا نقرا لي ابراهيم. برشا ناس تكرهك و déjà قدامي حكاو عليك. mais قلت لهم محلاها كل شي عزيزتي، كلام عارفين تحط ساقيك عزيزتي عليكم. ان شاء الله نتقابلوا ان شاء الله يا عزيزتي و merci beaucoup. ربنا يعمل فيك. وين تسكن؟ شكون؟ ساقي وجعتني. قال لك تنحيهم يكثروا الشيبات. في سوسة انتوما؟ لا. لا ماشي في سوسة. ما عليكم ميرسي. امان ساقي وجعتني دقيقة. حيت. نور شنو تخدم؟ قولهم شنو تخدم تو ولا باش تكمل قرايتك؟ والله قرايتي pratiquement عملت، مش نزيد، اما نجم نزيد اما يزيد. اش عملت وشنو باش تزيد؟ عملي ما باش نزيد نكمل دكتوراه زايد. مش زايد اما j'ai pas le temps. T'as pas le temps. باش تمشي لروسيا تفرج في المونديال؟ Non. علاش non؟ Peut-être انتوما في حملان فلا. في مقرين لا. ما نحبش نمشي. فما التلفزة. كهو. تاتيو بعضكم en plus merci. Merci beaucoup. Merci. وصلت فاتقو ميرسي مرحبا. انت جاي تقص في ضوافر ساقك بحذانا تحكي بجدك؟ والله عندي ظفري موتاح طار بالكورة تو قاعد نصلح فيه. والله ماليش عملت. سامحونا يا جماعة قلقناكم، نعمل حس صحيح. اما جايبك لتر يا اخي نور. Oui oui oui. جاي سوسة على قريب oui. قرقنا والله ان شاء الله. قرقنا نحب نمشي لها. حجيني. بابا. نطلعوا لقرقنا نعومو. اقرا. لا عاد نطلعوا لقليبيا عاد. نتماهموا اسمع. يا زيزي. Oui. جعت. قريب يضرب. مازال. شبيك بيت؟ ليه مش بيت؟ T'es concentré mec. شنو؟ مادام 06 مادام بازنر. شنو؟ صخرة ولا صخرة. Oui. ليش؟ يا بلال باجي لا ما شافوش بعضنا بكم. شكون بلال باجي؟ Par contre مخيبك غاديكا محلكوني. صاحبك ماهوش photogénique. بالكل. بالحق. تريتوا مع بعضكم ليش؟ حتى مانيش photogénique كيف كيف. ماناش نفس ال génération. اكبر منها old برشا. school. ماكش اكبر مني برشا. قدي. Cycle كامل. En tout cas. 6 سنين. اي 6 سنين مش برشا. C'est ta femme, oui. يعطيني بعزيز. باش تاخوها déjà fait. D'accord, merci. إي- كل والله باش انت اكبر دبانة في الدار عرفت؟ اضرب اضرب اش اش. اسمعني ما نحملش ما نحملش ناخذ في الاخر. علي. سبيجي. زعما copain قربان. سي بعضكم وربي يخليكم وربي يخليكم بعضكم. ميرسي. هذه عندكم بعضكم برشا. خاطر المرة مهبطة تصويرة. انتوما اصغر. وانتوما أصغر من هكا تخيلتوا لقيتوا مع بعضكم. أنا 18 و 24. كيرو. Dommage. علاش dommage؟ شنو؟ علاش dommage؟ تسمع فيه فاش يحكي. تسمع فيه فاش يحكي. جاوبوه. ولا كعبة اللي معاكم. يا عشاني. يلوج على مرة عنده دار وعنده كرهبة. فما دار شكون قال؟ كل كعبة اللي معاك. سيفي نتاعك عنده دار وكهرباء ما كاش. اش قال لكم هو؟ امرأة طفلة. اش باش قال؟ قالت محلاها اللي معاكم. بعد. اه merci, très gentil وين حكينا على الفازة صار لكم مع بعضكم. اسمعني بس تسمع. كيما فازة. هي اخوة فازة كيفاش تقابلنا. تقعد. Surtout كيفاش مع شكون كنا. تعيشوا مع بعضكم. ما نعيشوش مع بعض. ان شاء الله. bientôt. بيبا شد انت Moi je passe première partie du bac français في نفس l'âge اللي عديت فيه ان شاء الله نجيب 16 aussi. À partir de 20 ans راهو تنجم تعديهم les deux parties مع بعضهم فرد عام. بيتنا. وان شاء الله بال conversion راهو شوف معناتها وقت اللي تعمل اسمعني. وقت اللي تاخذ الباك يعملوا conversion مادامك تقرا في تونس. اذا كان bien sûr مش تخرج لبرا. Donc انا غادي شوية. Donc وقتها تولي نعرفش انا نتذكر. يطلع برشا الماء تزيد في les alentours تاع 4 points يظهر. الجمعة اللي قبل اللي مشيناها مع بعض. تمشيو لتركيا تخدم وين نخدم. شو هذوما؟ نلعبوا نرجع. كنا كيش تقابلتوا نور نحكي لك كيش تقابلنا نحكي لك كيش تقابلنا. احكي. اجا يسيبك ما نوليش نعمل حبش كل حاجة تعمل. اه. نور حنين على الاخر معناتها مش كل شيء يتقال mais نور douce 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 معناتها. تعكس في تصويرتي راك على الاخر. لا مش تعكس في تصويرتك mais bon نعطيك. بعثت لكم الحبيبة. اه. بعثت لكم الحبيبة. وزاهر يعمل معكم النهاية. Jolie star. Ah oui. Bientôt, إن شاء الله, يا لينا. كله يخليني نقوم نلعب. أموات. ربي راسي يوجع. كمان شوي كها. راسي يوجع. إيه حتى انا courbatures يا مرحبا. جو راسي يوجع. هو صاحب القلب. الجو اللي معكم. محلاكم ميرسي. من وقتاش تعرفها يعني منين؟ انا علاش مصرين؟ طف العرس يخرج لكم les détails الكل ان شاء الله. شنو هي كاري؟ مانيش كاري. مليك. كاري انا شكون ليك احنا عيب في سفركم. أي طيب كل الحب لابراهيم والله. شو؟ شيء قالت لك نظرتك كلها حب لابراهيم. عينيك ولا لونتي؟ هو عينيه وانا لونتي. ليش نقوم نلعب؟ انا شارك نور ميرسي. وقتاش العرس؟ On sait jamais. اسمع سمعتك عبدو. On sait jamais. تقولي شو؟ اسمع قال لك فولي صاحبك شوفوا له طفله صاحب. يا d'accord الله يبارك. اذا كان عندك شكون ترشح له vas-y. شنو؟ قال لك فولي صاحب اللي معاكم مساكني قول له خويا. بلادي نيش مساكن. قول له خويا. نور مش هنقطع الكورة. راسك الموتور نور. Oups. Oups. عزيزي كان ما نلعبش معاكم عليك. شكون تلعب؟ كان لعبش والله. تحسوا hors sujet صاحبي. ها؟ يا اخي انا والله بجعل. اوه تليفوني يا اما. Confisqué. Il n'y a plus de ballon. Si t'as fait maman, s'il te plaît, Il n'y a maman. plus de ballon. Confisqué. Please, اما. Confisqué. اما رد بالك باش تفرقها. Confisqué. اسمعني ولا نفصل لكم ال live انا. ما خلينيش. انت شكل ودن، انت شكل ودن. مين؟ يحملش. هاتيني الكورة يا اما. باش نخدمك والله. على فكرة زوج l'horoscope نتاعنا taureau. شوف. باهي هاتيني الكورة وشوف اللي تحبها. امان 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 امان. هات s'il te plaît. امان قول له هاتيني الكورة. صاحبي كنت انا هيك اصحاب تعرض للعنف. انت لو هيك Confisqué. كنت خوك. هكا كي تتدغدغ غادي تكون هكذا. اعطيني الكورة اما نمر. في حمار صفت. اعطيني كورة. خويا امورك تحب العنف. ما فماش ولديها. فاش حكيت لامك؟ شكون فينا ساعة؟ ولدي قطعها. اعطيني الكورة. بوب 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 هي فريرة. بوب بوب. اخر طلعة عيني. بالي ابراهيم ما يحبش ولا ديما ما تدورش والله. هذه خرجت بحذاك. Sinon, je veux pas me publier. باهي يخرج اما نشوف وين. عندك ثقة فيها؟ oui، عندي ثقة فيها. ليه؟ كمل، ايش كنت تعمل؟ والله frère على حاله لا. انا frère؟ ايش فيك frère؟ Normal. اعطيني ال cours، نزل لك نقول لهم راهو شنو عندك. شنو عندك؟ حتى الوحدة تعطيني ال cours بجاه ربي، امان براسي انا، بربي قلت لك براسي انا. نلعب بعيد. باهي نلعب بعيد. والله. والله لان نقربك جملة. انت والله فوق المرة الجاية قطعها. تقول بابا. باش نسكر ال live. لا ايه كمل نلعب انا وياك. حشري، فما واحدة خمل فيك وبعد قال طاح من عيني طلع frère. تحسك بريء، مركز على les messages. مش مستانس ال live لا حتى شيء، donc. يا حسين تسرحت. ولا OK bébé، شكون اللي قالت تحت من عيني وليت frère؟ اي. Jamais هذه كنت frère. شو وين جبت يا Oui. مع السلامة، انا الحريقة تاعهم، انا ابوك. ماشي، عايشك زين. ترى دور التليفون اللي خلينا نلعب، مش حنلعب دور on partage. ليه مش حكيك انت زايدة دور. تحسنا وليت صغير ابراهيم. العب. ها؟ العب، رد بالك تزلق. بدأ يتحرك. يرد بالك. شنو؟ رد بالك. صغير قالوا له فكلها فكلها كلها. يعيطوا لك. Oui. عايش وين؟ صح. والله كيف ما صدقتش اليوم انا باقي لاباس. فعلا انت اخوك مش هقعد نعرف يعني. صوتك يبدل في ولاد مفيد. Non. T'es assez mature, cultivé et bien éduqué. Pourquoi tu as mis les endogamies? Bien d'accord. Pas nature, mais bon. جيت مع راسك. مصحف. صدقني مصحف. ياك أرسل. نحكي مش حكاية رزق. صح؟ Bon الراجل. لا مش مع شكون تحكي عشان نجاوب. الراجل لازم يبدا رزين، mais bon. كاتبين الرزق très bientôt. هذا ما خليتها وحدها. أنا قاعدة معاك نحب نلعب وحدي. صوتك كبير باش. نشبهلوش بالكل. برشا عباد قاعدين يقولوا لي الحكايه ما نشبهلوش، الحق ما نشبهلوش. حكينا كيفاش لمك على صاحبي، حكيت لامي كيما اي واحد باش يحكي لامه au bout d'un moment. Au bout d'un moment مازلت ما كسرتش. جودرة مانيش فيكم جودرة. جودرة فارسينا. لا، بجودرة وبرشا ما جاتش. لا لا، ما جاتش. مجودرة على الاخر، مجودرة وبرشا. على قداش؟ برشا هكا. مزيح خدت توزن. يشبه، والله مانيش فاهمها الحكايه. شكون يشبه؟ 50. انا ليه 61 يظهر لي. انا شي. بالله ما في بالي. يا محليني. انا كي نخزر لك انا تعرف شنو الناس كبير ده. لا، ما تجيش. ميرسي. رزينة انا. رزينا بوا ولا رزينا بلاك؟ لا. شو يا عزيز، شو نحب نسمع؟ شو نحب نسمع؟ شو نحب نسمع؟ حطوا الكاس. I'm single lady. I'm single lady. شنو؟ هبطت الليل هكيك. لا والله، ليه ليه؟ مش حكايه. ما عنديش نحب.